بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله بارك الله بارك الله بارك الله يا بعد ما شاء الله. والضحى ما شاء الله ما شاء الله. والليل إذا سجى ما شاء الله ما شاء الله بارك الله. ما ودعك ربك وما قلى. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ما شاء الله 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 ما شاء الله. ألم يجدك يتيما فآوى. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. ما شاء الله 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 بارك الله بارك. فأما